صباح الخير عليكم. البارح كنت مشيت لكازا وتقضيت شي سلعه وصيفطتها في الكاميون، ودابا خصني نمشي نجيبها. المهم غادي نبارطاجي معكم الطريقة اللي غنتبع باش نجيب هاد السلعة هادي، منها نقلل ال consommation ديال ال transport، يعني غادي نجيبها في remorque، وفي نفس الوقت نبارطاجي معكم البلاصة فين تيكونوا الكاميونات. يلا خليكم معنا. المهم الخوت حنا خارجين من اكدال. بالنسبة للجو، جو مزيان، يعني جو سخون والشمس يلاه بدات تطلع. المهم كما تشوفوا هذا خاوي ما كاين حتى واحد. المهم بقاو غاديين دقه دقه تنوصلوا ديك الساعة نبارطاجيو معاكم الخنشه اللي كوموندينا. المهم الخوت احنا وصلنا للبلاصه فين غنشدو ال colis ديالنا. بالنسبة لهاد البلاصة هادي انا نعطيكم localisation ديالها. كما تشوفوا ليه كاين باب الريح، هنايا كاينه المحطة، كاينه هذيك البلاصة هي هذوك ال transport ديال الشركات الكبار. المهم هاد البلاصة هادي ولات مختصة بهاد المسائل هادي ديال التوصيل ديال السلعة. المهم اللي في كازا وبغى السلعة ديالو توصل للمكناس غالبا تيصيفطها مع الكاميونات، وهاد الكاميونات كل كاميون عنده السمية ديال مولاه، كاين ديال بن الطاهر، كاين بزاف، ومازال كاين لتحت كاينين شي بلاصة وحده اخرى تيحطوا فيها السلعة. المهم هذه هي البلاصة فين غادي نجي نشد ال colis ديالي. المهم الخوت ها ال colis وصلات. بالنسبة لهاد ال colis هادي كما تتشوفوا تتلقى فيها السمية وتتلقى فيها المدينة. وتتلقى فيها النمرة ديال التليفون ديالك. هادو هما ثلاثة الحوايج اللي تيعتمدوا عليهم في باش ايدونتيفيو هاد الكوليات هادو، يعني النمرة التليفون والسميه والمدينة. المهم دابا غنفرشو الكارطون باش نسوس هاد السلعة هادي، وفي نفس الوقت نوريكم الموديلات اللي كاينين. يلا خليكم معنا. نبداو على بركة الله. المهم هاد السلعة هي الكيس. بالنسبة لهاد الكيس هذا جبنا فيه كاع les catégories، يعني من الرخيص للغالي. وبالنسبة للبيع ديالو غنحاول نعتمد على البيع ديال الجملة، يعني غادي ندور بهم على الحوانت. والفيديو اللي غيكون جاي ان شاء الله يعني الطريقة اللي ال méthode اللي غادي نتبعو باش نبيعو هذا المنتوج هذا. بالنسبة للبيع ديالو يعني هذا المنتوج هذا لا السيد اللي شريت من عنده لا السيد اللي تشاورت معاه كلهم يعني تيقول لك حضي راسك في البيع ديالو، حيت البيع ديالو ما ساهلش وصعيب وتيطلب المجهود. وبالنسبة للثمن يعني راني جايب ثمن مزيان، يعني الثمن ديال كازا. وتا السيد اللي تواصلت معاه لحقاش يعرف الاخ ديالي عبد العالي تقريبا قال لي نحسبوا لك بالثمن باش يدفعوا لكازا. يعني هاد السيد هذا تا هو تيخيطو هنا في مكناس، تيخيط هاد الماركة هادي، هاد الاصيل هذا. هاد الاصيل هذا تيتصاوب في مكناس وتيمشي لكازا يتباع. بالنسبة لهاد الكيس هذا يعني راني عندي السيد اللي يجيبوا لي بالثمن ديال كازا، يعني بلا ما نديبلاصا بلا والو. المهم هاد الفيديو هنا غادي يسالي. بالنسبة للكيس هذا فيه بزاف ديال الموديلات، نحاولوا اننا نخليو المعلومة ديال السميات اللي كاينين والانواع ديال الثوب هذاك الشيء الفيديو الجاي. يلا شكرا على المشاهده، الى فيديو لاحق، سلامه.